السلام عليكم. مرحبا بكم على قناة مملكة الأنيقات. نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم جبت لكم طريقة لصنع الدمية، طريقة سهلة وممتعة وبأقل التكاليف بمواد بسيطة موجودة في كل بيت. والأحسن من هذا إنه راح تقضي وقت ممتع مع أطفالك في وقت صنع هذه الدمية. إن شاء الله تعجبكم، تابعوا معي للأخير. راح نستعمل جوارب، نوعين من الجوارب. من الأفضل يكون جورب أبيض وجورب مخالف في اللون. ممكن تستعملي جوارب قديمة لإعادة تدوير. وراح نستعمل مقص وطبعا إبرة وخيط ومواد أخرى بسيطة. نبدأ على بركة الله. نقص الجورب تاعي على المستوى هذا، ونحضر باترون تاع القرص حوالي من 7 إلى 10 سنتيمتر، ونستعمل ورق شوية خشين كما راكم تشوفوا. نحطه كما راكم تشوفوا في أسفل الجورب اللي كنت قصيته من الجهة الداخلية. هذا راح نستعمله قاعدة للدمية. نحشي الجورب بمواد قطنية، ممكن صوف، بونج ولا أي شي اللي متوفر عندك. ممكن حتى تريكو قديم. نخيط الجهة العلوية تاع الدمية بالطريقة اللي راكم تشوفوا فيها، ونحاول نرتب الحشو تاع الجورب. نجيب قطعة قماش بلون مغاير، أسود أو أصفر أو أي لون متوفر، نقطعها إلى شرائط متساوية. عدد الشرائط حوالي 9 على الأقل. الشرائط هي شعر الدمية، نحاول نثبتها في منتصف رأس الدمية بهذه الطريقة. ونضفر الشعر اللي كنت خدمته من الجهتين كما راكم تشوفوا.
راح تجيكم دمية هايلة وتفرح بناتكم، والأفضل تخدميها في وقت قصير وراح يستمتعوا بصنعها. ومن جهة أخرى راح تستعملي الجوارب القديمة في شيء مفيد. نحدد رأس الدمية على الجسد وخيطيها بهذه الطريقة. ننتقل إلى الجورب الثاني، نقصه على هذا المستوى. الجورب هذا ببساطة راح يكون لباس للدمية. وما ترميش الجهة العلوية للجورب، نستعملوها هي تاني. قصيها على المستوى اللي تراكي تشوفي فيه، واللي يفضل من القماش استعمليه كحشو. راح تحصلي على بني هايلة للدمية ومتناسقة مع لباسها. نحاول نعدل المقاسات تاع اللباس تاع الدمية بهذه الطريقة. ندير بلي في الجهة العلوية على خاطر كانت شوية واسعة، لكن جاتك مليحة خليها، وثبتي عليها البني على خاطر الولاد ديما ينحيوها. ثبتيها باه تبقى لاصقة فيها وما تروحش. هاي ليك الدمية راهي بدات الملامح تاعها تبان كاملة، ناقصين شوية الملامح تاع الوجه. راح نحاول نصنع عينين، انا راح نستعمل قماش. ولا كان عندك باغل ولا لي بوطون ممكن تلصقيهم. الدمية تاعنا راهي وجدت، هاي ليكم. فرحت بها بنتي بزاف، ان شاء الله تاني يفرحوا ولادكم بها. كما راكم شفتوا جات طريقة جد سهلة، ما تديش منكم حتى ربع ساعة، وبمواد متوفرة. ما تقلقيش روحك، خلاص المواد كاينة في الدار. جيست الجوارب قدم والحشو المتوفر، وراكي صنعتي الدمية وفرحتي بها ولادك. ان شاء الله نكون نفدكم بالطريقة تاع الاشغال اليدوية تاع اليوم،
وتستعملوها في الأوقات هذه، خاصة الأوقات هذه تحتاجوا شوية مرح في الدار. وانتظروني في أفكار أخرى. وبالنسبة للمتابعين الجدد، إذا عجبتكم الأشغال تاع اليوم ما عليكم إلا متابعة قناة مملكة الأنيقات مع ضغط الجرس ليصلكم جديدنا المميز. وكالعادة نترك لكم روابط فيديوهات إن شاء الله تفيدكم. إلى اللقاء حبيباتي، سلام.